بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي زوار قناة عبد السلام العواضي. طبعا هي قناة خاصة بالعزف على الجوال، لكن بناء على طلب الأعضاء في جروب خبرات مصمم على الفيسبوك أن أقوم بشرح طريقة عمل مثل هذا التصميم. والتصميم هذا وهو الشكل الذهبي مع الظل. نبدأ على بركة الله، ولكن قبل أن نبدأ أرفقت لكم ملف يحتوي على العناصر الأربعة هذه، تحميله من الوصف أسفل الفيديو ليتسنى لنا عمل التصميم التالي. نبدأ على بركة الله. بعد أن نقوم بفتح الملف، أول خطوة وهي عمل الخلفية. يجب وضع لير جديد، أو يستحسن وضع لير جديد والرسم على اللير الجديد. نختار أداة الريكتانجل أو المربع ونعطيه مثلا 20 في 20 سنت على حجم أو على مقاس الارت بورد الموجود معنا، ثم توسيط أفقي وتوسيط عمودي. الآن نسحب اللير رقم 2 ونجعله أسفل اللير رقم 1، ثم نقوم باختيار أداة الآي دروبر تول لنسخ التدرج الموجود على هذا اللون الأحمر أو اللون الأزرق حسب ما تحب. نقوم الآن بقفل اللير رقم 2 ونمسك أو نضغط على اللير رقم 1. نضغط عليها بالزر الفار الأيمن ونختار كريت أوتلاين، أو بالضغط على شيفت كنترول مع حرف O. الآن أصبح لدينا هذا الشكل، لكن قبل أن نقوم بالخطوات التالية يجب علينا أن نذهب إلى أداة الباث فاندر ونختار اليونت أو الدمج. الآن نقوم بنسخ هذه الطبقة أو كلمة خبرات مصمم والضغط على كنترول F للصقها بنفس المكان. نعطي الطبقة التي لصقناها مثلا وليكن اللون الأصفر. نقوم بالضغط بالسهم إلى الأسفل مرة واحدة، ثم إلى اليمين مرة، ثم مرة أخرى إلى الأسفل، ثم إلى اليمين مرة أخرى. عفوا، ليس إلى اليمين، أقصد إلى اليسار. الآن وأنا ضاغط على الطبقة ذات اللون الأصفر أجعل شفافيتها أو الأوبوسيتي تبعها 50%. لماذا؟ ليظهر لنا اللون الموضح أمامكم بهذا الشكل. سوف نتخلص من هذا اللون ونقوم بحذفه. كيف؟ بواسطة أداة اسمها أداة الشيب بيلدر تول. نحدد على الطبقتين ثم نختار الأداة الشيب بيلدر تول، ثم مع الضغط على الزر آلت وضغطة واحدة بالفأرة يتم حذف اللون. ركز أنه يجب أن يتم الضغط في منتصف اللون وليس في الحدود. إذا أخطأت بإمكانك التراجع وعملها مرة أخرى. بعد أن انتهينا من الخطوة السابقة نتج لدينا هذا الشكل المكون من طبقتين، طبقة باللون البيج وطبقة باللون الأبيض. نقوم بتحديد الطبقة ذات اللون البيج ونعيد شفافيتها كما كانت سابقا 100%. ما سنقوم به الآن هو نسخ تدرج التذهيب على هذه الطبقة، لكن قبل أن نقوم بنسخ تدرج التذهيب يجب التطرق إلى أمر مهم، وهو تحويل هذه الطبقة إلى كومباوند باث، وذلك بالضغط على قائمة Object وكومباوند باث واختيار Make أو اختصارها كنترول مع الرقم 8. يجب عمل هذه الخطوة قبل استخدام أداة الآي دروبر تول. نقوم الآن بنسخ التدرج الموجود بواسطة الأداة. نذهب إلى Gradient نجعلها -90. لماذا -90؟ لجعل التدرج من الأعلى إلى الأسفل. الآن نقوم بتحديد الطبقة
ذات اللون الأبيض ونسخها ولصقها كنترول اف لتلتصق بنفس المكان، ثم إحضارها أمام الطبقات بواسطة كنترول شيفت حرف دال. ننسخ هذه الطبقة بهذه الطريقة بشكل مائل متجهة إلى اليمين. الطبقة العلوية بواسطة الآي دروبر تول نأخذ نسخ هذا اللون، نأخذ هذا اللون، والطبقة البيضاء نجعلها كما هي. لاحظ أن الطبقة البيضاء أعلى من الطبقة الرمادية، نريدها العكس. إذا نختار الطبقة الرمادية ونرسلها إلى المقدمة بواسطة كنترول شيفت مع حرف الدال. الآن ننتقل إلى الأداة الأخيرة وهي أداة الظل. أداة سهلة جدا، وعن طريق البلند تول ضغطتين على هذا الرمز وكتابة الرقم، مثلا 100 إذا كان جهازك سريع، 200 إذا كان أسرع، إذا كان بطيء إلى حد ما مثل جهازي اختار الرقم 50 ثم انتر. نضغط طبقة ذات اللون الرمادي ثم بعدها نضغط الطبقة ذات اللون الأبيض، فينتج لدينا هذا الشكل. الآن نجعل المود تبعها بالذهاب إلى الأوباسيتي نجعله مالتيبلاي، نتج لدينا هذا الشكل. ما سنقوم به هو إرسال الطبقة ذات البلند التي اشتغلناها قبل شوية إلى خلف الطبقة، خلف الكتابة، بالضغط على كنترول شيفت مع حرف الدال. انتهينا من التذهيب، لم يتبقى إلى أخذ النجوم ووضعها على الشكل أو على الكلمة لتعطينا شكل جمالي أفضل. النجوم هذه طبعا موجودة على الملف، وطريقة عملها سهلة جدا. بإمكانك الذهاب إلى جراديانت ومعرفة طريقة إنشائها وما هو المود الخاص بها. أيضا أرفقت لكم نجوم صغيرة لتضفي شكلا جماليا أفضل على الشكل. ننسخها ونلصقها هنا، نرسلها إلى الخلف لخلف جميع الطبقات. ما نتج لدينا هو هذا الشكل النهائي. بهذا نكون انتهينا، وأسأل الله تعالى أن أكون قد وفقت في شرح هذه المادة التعليمية، كما يسرني اطلاعكم على بقية الفيديوهات الموجودة على قناتي، وهي قناة خاصة بالعزف على الجوال للمهتمين في هذا المجال. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.